حيدوا على العظم، دار العظم بوحدو، اللحم بوحدو، الراس قسمو، حيد المخ، حيد الظفار، حيد السنان، حيد شر تنكيل. والكلمة مقطعه. ملي ولات عنده هاد الاضطرابات العقلية منذ حوالي شي سنة ونص، ترك المنزل، الزوجة مشات كما تقولوا هربت، زادت بحالتها، الاولاد كله فين عطاها. هو هاد الراجل كان راجل مزيان صراحة، الراجل كان راجل مزيان صراحة. البلاصة ديال المياضي اللي دار ليها الماكي وداك الشيء هو اللي بناها، حيدوا على العظم، دار العظم بوحدو، اللحم بوحدو، الراس قسمو، حيد المخ، حيد الظفار، حيد السنان، حيد شر تنكيل بالجثات. هذاك الشيء الحولي ما كيديروش ليه بحال البوليس. صابو جثة ثانية، كاين راس لقاو خويا في الدار، هادو كاين في الدار لقاو فيها شي حاطه خاشيه في قوات طواليطات صرف صحي، كيخشي داكشي صرف صحي اللي ضاربو على الطواليطه كما كيقولوا، الدم عاطي للطواليطه، جوادو في الطواليطات. المراة عيطوا لها البوليس، قال له ودي راه الثياب ديال راجلك واش كتعرفي؟ قلت لك كنعرفو. قالت لي مواده سخط. ايوا كتعرف المراة سميتو، المراة ماشي بنت البلاد، كاري. هذاك الشيء لحد الان انا هضرت مع عبد الله شي طاح وكيدي يشري خبز باش يضربوا كفته، كيمشيو للسوق يشربوا اتاي، كيدخلوا يصليو بجوج، يخرجوا يصليو بجوج، كيمشي مع الدار هادي مع رقاصو، كيدخل معاه سميتو، كيمشيو سميتو القهوة، يريحوا يضربوا يشربوا الحريره، يضربوا مسمن، كيتمشاو، هذا كيعاود ليه، هذا كيعاود ليه. هادي السيد حامل كتاب الله، هذا اللي كيقتل حامل كتاب الله واحاديث، كان كيدير الخير هذا، خدار ما والفجر والظهر والعصر وملتزم وكيوقف مع الناس. السيد راه كان سميتو عنده 63 عام، 63 عام، عنده 63 عام، الا جبتي له 10 طيحهم. البنية الجسمانية ديالو قوية، كاين شي حاجة وراه مجن ولا ما عرفت شنو، شي حاجة فوق طاقته، كاين شي حاجة. ترى انا ماشي شي واحد، انا ستو على الشوال كيدير بوسايل ماشي طبيعي. واش معايا؟ ندمت انا وصلت زدت بحال هكا. مولف كتهضر معاه، عنده السيف ديالو هاديرو في سميتو، كيتطوى على ثلاثة ديرو في سميتو في الصاك. ولا حول ولا قوة الا بالله. والضحيه الثالثة اللي هي الثالثة بنيه عندها.